السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم تكونون بخير. طمنوني عنكم، ان شاء الله زينين. حابة ببداية روتيني اشكر طبعا متابعيني اللي عرفوا على قناتي الجديدة واجوني وضافوني، وشكرا لهم على التعليقات الجميلة والاشتراكات. وهنا روتيني بديت من الصبح انظف غرفة الجهال، راحوا للمدرسة وانا بديت انظف غرفتهم. وهنا يا بنات مثل ما تعرفون كان الجو كلش مطر، فما خلى شي المطر ما لعوساه. جيت انظف اول ما بديت بالشباك مالتهم مالت غرفتهم، وبعدين شوفوا لي الهوسة مالت الغرفة شلون صايرة. نظفت الكنتور من داخل، وبعدين اجيت مسحت هذا الكاش اللي طالع منه ومنه، مسحته كله، واجيت اكنس. وكنست بالهاي المكناسة مالتي اللي تعرفوني انا اموت عليها، لان كلش احب انظف بيها. وهنا اكيد ما خلي شي ما مسحته ونظفته. وهنا حتى فوق الكنتور هم نظفته. تعرفون ما شاء الله الجو لو مطر لو رطوبة لو تراب، فاليوم احنا صبحنا الصبح تراب كلش قوي، والحمد لله والشكر على كل حال. اي شي يجي من رب العالمين فهو خير ونعمة النا. وهنا أنا اكيد اغراض ابن الزقير لميتهن كلهن بهذا البوكس وخليته فوق الكنتور، لان ينزله وما يلعب بيه، بس هيك مجرد يزعبل. وهنا اكيد هاي الرحلة مالتهم رديتها مكانها. وهنا أنا الكلينس احطن وما يفيد، احط باكيت منه ثاني يوم القى كل شي مخربين مخلصين كل شي. وهنا خليت الكلينس الهم، لان انا استفاد من عنده، مثل اذا قاعد ادرسهم او شي احتاجه. طمنوني عنكم يا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ زينين؟ شنو مسوين؟ شنو ما سويتوا؟ رجعتوا روتيناتكم بعدكم؟ والله احنا شوي شوي بدينا ترجع نومتنا، بس مو كلش بس زين اشوى شي على شي نعمة. لين بدت المدارس، فمن بدت المدارس الحمد لله والشكر ظلينا زين، نقعد من وقت، بس والله ما ننام من وقت لان بعد تعودنا. يلا شوي شوي ان شاء الله ترجع نومتنا. وهنا مثل ما تشوفون حبايبي الحلوين انا امسح هذا الميز بين الاسرة مالتهم، امسحها. وهنا انا ارجع الدبدوب هذا اللطيف. وهنا اجيت انكت الفراش مالاتهم، هنا ما بيهن شي نظيفات، لان تعرفون انا بتنظيفة العيد نظفت كل شي وغسلت كل شي، فما بيهن شي، بس هيك مجرد نكتتهن وهاي. وهنا بعد ما خلصت الأسرة اجيت اكنس الأرضية. وهنا شوفوا لي الكمية ما شاء الله اللي طلعتها من غرفتهم مالت الزبالة، ما يفيد والله العظيم ما يفيد مثل ما قلت لكم. وهنا الحمد لله والشكر بعد ما خلصت وصارت بهالشكل شلون حلوة ومريحة للعين، وحسنها حتى طاقتها تجددت الحمد لله والشكر. الله يديم علينا النعمة والصحة. وهنا أنا اجيت اسوي هذا الباب، لان مثل ما قلت لكم يدخل علينا بق وذبان، فسوينا الجاري مالته بدلناه. وهنا هذا التنور اللي اشوي بيه سمك شوي صار كله زنقار وحك هيجي ظل شلون شكله، حتى شكله مو حلو، فجيت صبغناه بهذا الصبغ. وهنا جيت اغسل خضرتي حتى بعد اجهز للقدة. واليوم يا بنات طبخت القدة مرقة مسقعة كلش حلوة ونحبها احنا، مال عزايم كلش طيبة اسويها انا. اذا حابين عادي اشوف اليوم من نطبخها اشارككم بيها، اذا حابين اشارككم بيها، كلش حلوة. وتنفع للعزايم مثل إذا عندكم مناسبات حلوة. شوفوها شلون شكلها كلش حلو، تطبخين وياها تمن أبيض تطلع تجنن. هنا كلش حلوة هاي. وطبعا أنا أسويها صحية لأن ما قلي كله بزيت، لا أقلية بالقلاية الهوائية. وهنا أنا بعد ما خلص التمن مالتي قلبته بهالشكل وخليت على نار هادئة على ما يجون الجهال ويجي أبوهم.